هذا يجي الفاز من نوع تيليستار، من نوع تيليستار 24 بوصة. الجهاز يشتغل ولكن صوته فيه مشكل. كارت 3 في 1، لوحة التغذية، كارت كنترول وانفيرتور مدمجين في لوحة واحدة. أرى هنا أن أيسي الصوت فيه انفجار كما تلاحظون. هنا ثقبة. لإزالة الأيسي لابد من كسره. 15 17 بي. لقد قمت بتركيب الأيسي الصوت. أزيد الصوت من الريموت. بشكل عام هناك مسألة وهناك أمر نتناقش فيه منذ